ቅድስተ ቅዱሳን ድንግል ማርያም ተወለደትልና ልደትኪ ልደትና አዩ እኖ ኩልና ወመውላድኪ ኮይና ብርሃን ረኺብና እወ ድንግል ማርያም ልደትኪ ልደትና እወ ድንግል ማርያም ልደትኪ ልደትና بصلوتن سئلتن زترخبكي ليتي مسكتري فطاري زلمنلكي قدسته قدسان نعخي كلتيهم بسئنت ولاد زحزنو زنبرو بنصح لبهم ولاد نمركاب صعرو حاجه معلتهم كان سئرنا يلوم كيماررو اتلعوا الفطاري خعا صلاتهم سمعه اتبقنعنا زلمنو ملئ ني حاجه سبات معلتهم تودع كمتي إن مهارو كاوبوتاتنا ولاد بمسانو كم زنبورو محجاج سبات كوينوم ولد بمسانو كم حاتيات تقاصر اللوم الله خعا اتي أملاكنا بقنعنا نزلمنو زي خلقنا كل جزي زخون مسانا كمتي زبالنا كمتي زمهرنا كمتي زرقنا لمنو خوهاوكم أنكو حقو خفتلكم دليو خطراقو إيكم كمتي قالوا زبلنا او انجيلي ماتيوس معراف شوعته ساسو منتز تزحفلنا ابونا يا كمن ادينا حنانون كاوز يوم تمحيروم زمهورنا لمنا زبلنا انكو حقنا زخفتلنا زدلنا يو زركبنا كم زي زبله فقر املاخ يو زلنا نخلو غزي نابره هيوت منقدنا نخلو غزي نابره هيوت منقدنا نأبونا ياك أمين أدينا هنانون توهاوم زلمنوو تخفت اللهم زنك حقوقو زدلي ورخوو توهاوتهم كافتي العلفتاري قدستا قدسان هاي كلاتنا مورهتي بزاعلت حدا بحتي كبرتي علل نبال علل بهالتي نمسجن زمر زلنا زمرتي نمسجن زمر زلنا زمرتي إتا برهان عالم اتولد انديا تولداتنا بزعلت كبرتي معالتي اوز التشكمت اكودا فتارينا اوز التشكمت اكودا فتارينا زولدت لنا بدنجلنا زطوتو بأطواتا مسؤوزتا زولدت لنا بدنجلنا زطوتو بأطواتا مسؤوز تنقسقست زرئتو بعينتا مسؤوز تنقسقست زرئتو بعينتا زي كال زخال زي حقوف زحقوفت مانيم زي صارو زصورت مانيم زي صارو زصورت كاو كلهم قدسان التعبي لعلي فطران تحتي فطاري كل زخبره بعلو سلا زخبرات فطاري كله زخبره بعلو سلا زخبره اتفطاري كمتي زبالكيو او طولتكي كلنا تولدي بصئتي نبلكي برختي كبرتي قدستي اندخي برختي خبرتي قدستي اندخي قدسته قدسان دنجل ماريام ودستي قدسته قدسان دنجل ماريام ودستي امين وسبحان لله